ليش؟ مع ذلك ماكو شيء مصنوع في العراق. ولدي هاي غرفة، هاي متواضعة، ما تلقى هناك شيء مصنوع في العراق، كله حتى هاي مستورد، نظارتي مستوردة، عباءتي مستوردة، گلاسك مستورد، صينية مستوردة، حتى هذا مستورد. ماي بطالة مستورد. شنو مو عيب؟ عيب أولادي، كله مستورد، كله مستورد، كله مستورد. هاي الصين تخلصت من بريطانيا احتبتني، بعد تخلص العراق. شوف عين وصل الصين، كله شوف شمعة، شوف حتى نزل كله مستورد، ساعة مستورد، هاي جاسوس كاميرا مستورد، كل شيء ما يصير. تدرون اولاد ذاك القاعد في البيت الاسود قاعد يقتل، يعطشك ويجوعك، وانت وهو قاعد في بيتي وأنا قاعد في بيتي، بس يصدر عمر اي شيء لا يصدر للعراق. حتى بوري من ماي شط تجيب لك بالبيت ما عندك بعد، glass ما عندك، بس مرسوم واحد يستر منه ما عندك كل شيء. شلون؟ الى متى هاي ذله؟ هاي ذله اولادي. الله يستر عليك، الله يعزكم.